تأخرتي صباح. شو رأيكم تفوتوا تحكوا جوا برواق؟ قعدوا احكوا مع بعضكم. كلنا خسرنا ناس عزيزين على قلبنا، وكلنا عم نجرب نحط الحق على غيرنا لحتى نخفف من خسارتنا وأوجاعنا، بس بالنهاية كلنا مثل بعض وما فينا نغير شيء من اللي صار. فقعدوا وحلوا مشاكلكم على رواق. رح أعملكم قهوة. الله يرحمه ويسامحه. ليش هيك عم تطلعي فيني؟ ليش كل هالقد زعلانة مني وحاقدة علي؟ أنا شو عملت لك؟ احكي يا أسماء، ليش ساكتة؟ ما عندي شيء أقوله. وليش جاي تقابليني إذا ما عندك شيء تقولي؟ ما قالت لك صباح إني هون؟ ما بتعرفي إنك رح تتلاقي فيني هون؟ جاي اسمع شو بدك تقول لصباح، لأنه بزيادة هالقد. بكفي بقى، بكفي بقى. من نهار اللي رجعت ونبشت بالماضي صار في ضحايا كتير، كتير ناس مرضوا، ماتوا، كسر قلبهم، خسروا عيالهم. خلص بقى، بزيادة هالقد، ما بقى قادرة أتحمل قهر وزعل. بفهم من حكيك إنه أنا السبب بكل شيء أسا صار ولسه عم بيصير. أنا ما قلت هيك. حكيك هيك بيقول. بعدك عني اللي ما له أي تفسير تاني. تصرفاتك معي هلأ كمان هيك بتقول. لا مش مزبوط أبداً. بلا مزبوط. حتى أخوك لما شفته وعزيته تضحك، وقال أنت أكيد مبسوط على موتة أمي، وهلأ أجل الدفن لحتى يعمل تشريح للجثة، وأنت موافقتي الرأي وبدك التشريح يصير. إيه وين الغلط يعني؟ مش يمكن صار في غلطة طبية بالمصح؟ مش بركي الحكمة أو حيلا حدا أذيها جوا ونحن مش عارفين؟ أنت ليه متضايق هالقد؟ بحب ذكرك إنه أنت عملت أكتر بكتير لحتى تعرف كيف ماتوا أهلك. بالعكس، أنتوا حقكم تعملوا اللي بدكم إياه وتعرفوا الشيء اللي لازم تعرفوه. أنا بس عم بسألك ليش عم تطلعي فيي هيك أنت وأخوكي وكأنه أنا اللي قاتل أمك ومبسوط إنها ماتت. يمكن منك مبسوط، بس أكيد منك زعلان إنه اللي قتلت أهلك ماتت، وأكيد مبسوط إنه محروق قلبنا عليها مثل ما حرقت لك قلبك على أهلك. أنت ما بقى يا أسماء اللي أنا بعرفها. تغيرتي كتير. بلا أنا ياسما، ياسما اللي بعدت لتقدر تفكر مزبوط وتشوف الأشياء من بعيد. برافو، وفكرتي مزبوط وشفت الأشياء من بعيد؟ ايه، دفعت الثمن غالي كمان. ماما ماتت وأنا مش حدها. هذا كان قرارك يا أسماء. أنا طلبت منك إنه نتجوز وننسى كل شيء، بس أنت كان بدك تبعدي. كان فيني أتجوزك. كيف بدي أتجوزك وأنت اللي خبرتني عن هالماضي البشع اللي ما كنت بتمنى أعرفه من حدا بحياتي؟ ما كذبت، خبرتك إنه أمك مجرمة، ما كذبت. إيه هي هي الحقيقة، أمك قتلت أهلي، بس أنا بحبك بالرغم من كل شيء، بحبك وما بدي أخسرك. لآخر مرة عم أقول لك إني بحبك. أنت مالك ذنب. أنا قادر إنه أنسى الماضي ونعيش سوا، ومستعد إنه نتجوز بأسرع وقت. أنا كنت ناطرك لما اختفيتي وما خليتيني أعرف عنك أي شيء وما سألتي فيني. بس بفهم وضعك ومقدر. بتمنى تاخدي قرار بعلاقتنا. أنا ما بقى فيني أنطر أكثر من هيك. تعبت وتعبت عيلتي معي. صار لازم نرتاح. صار لازم كلنا نرتاح. ممنونك على القهوة صباح، ما كان في داعي تعذبي حالك. كان بدي أقابلك لأطلب منك تنقلي هالحكي لياسمين، بس قلت لها يا وش لوش وارتحت.